نشكه ونشوف شلون استواء. شايفين شلون السكينة صافت بالشكل هذا. بأحلى مسائر والله. هلا والله، حي الله لعيونك هالرقبة سدادة. اي والله هالرقبة سدادة. اهلين حبايب قلبي، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم اليوم طبخات جديدة واكلات جديدة، واكلاتنا اليوم نحن مميزة عن الاكلات الثانية، اكيد مو طبخ اليوم. اليوم اكل كله قلي، رح نعمل لكم دجاج بروستين، رح نعمل لكم على الطريقة. البطاطا كمان نعلمكم عليها شلون تنقلى. اكله فتوش بخبز المقلي وفتوش بالخبز العادي اليابس. ايه وشو بصير معك؟ احكي. يلا انا احكي. عفوا عفوا. اهلين حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا هيك لابس يعني مشان اليوم بدي اظبط لكم وضع شيء شكلس على اموركم يعني، ومشان هيك تضحكوا معنا، انه كثير شفت انا على الفيسبوك عم تبعتوا لنا انه بدكم شيء كوميدي. كوميدي. إيه، لعيون رقبكم وهالرقبه سداده، الله وكيلكم. يلا حبايبي خلينا نبلش بالحلقة. ايه حبايب قلبي، نحن اليوم اكلتنا طبختنا بروستيد. عندي هون كيليين دجاج، كيليين ونص تقريبا بروستيد. عندنا هون كيليين بطاطا مخرطتهم وغاسلتهم، بدنا نتبلهم. بتبلكم هلا الدجاج انا وياكم، بدنا نتبل البطاطا انا وياكم. وعندنا هون انا اخترتها من عندي يعني اكلة فتوش، فتوش طيب، الخضروات طيبة. هلا نحن بنتبل الدجاج انا وياكم وبرجيكم شلون بده يصير الدجاج. عندنا هون نحن معلقة ملح بدي احطها، معلقة كلها بدي احطها اكيد، مو تقللوها لانه على القلي بخف الملح تبعها. عندنا هون كمان معلقة فلفل احمر، نحطهم كلهم كمان. عندي هون بهارات بروستد، اكيد كل محل بتلاقوا فيه بهارات بروستد، شايفين ناعم وما احلى، هو مشان نكه لكم الاكلة والقلي. طبعا انا وياكم بدنا نقلي بدنا نبلش هلا شوي ثانية، وبدنا نبلش كمان نتبل البطاطا ونرجيكم. ونحن هلا بعد ما تبلناهم شايفين نحركهم شوي شوي الدجاجات مشان يتبلغوا كلهم بقلب بعضهم بعض، وتقريبا بتتركوهم شي نص ساعة ليتشربوا كلهم مع بعضهم. شايفين؟ بالشكل هاد. خلصوا تبلناهم، بنتركهم هلا شي نص ساعة خليهم وبنرجع لكم. وهلا نحن بدنا نحط ملح البطاطا تبعنا موجودة، الحوة شوي صغيرة معلش لأنه هي بدنا نحركها كلياتهم. حطيت معلقة أنا هون ملح، بنحط لها شوية طحين كمان البطاطا مشان تقرش معنا تطلع أكلة يا عيني مع البروستات شي بجنن. ونحركهم سوا بهالشكل هاد. ونحن هلا بدنا نجي نقلي البطاطا انا وياكم. حمي الزيت هون عندي، هي البطاطا بدنا نسقطها شوي شوي كمان مشان ما نحترق نحرق حالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مين بيحب البطاطا المقرمشة هيك مع الكاتشب مع المايونيز؟ يا عيني والله هي أكلة أكلة عن جد. بطاطا كتير كتير طيبة، خاصة مع مايونيز مع سلطة ملفوف. نسيت سلطة ملفوف هلا أنا كمان مع المايونيز أرجيكم إياها. هلا بدنا ننزلها شوي شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا بعد ما خلصت البطاطا ملقيمة، تفضلوا شوفوها. يا عيني يا عيني شو البطاطا، شو البطاطا المقرمشة، شايفينها محلاها. ونحن هلا يا حلوين بعد ما تبلنا الدجاجات وخلصنا وقلينا بطاطا ارجيناكم اياها، هلا نحن بدنا نسقط الكوكو. وين الكوكو؟ يا جماعة أنا على فكرة بس بالطحين، أنا ماني عاملة غير طحين. كعك لا تحطوا كعك، كعك بيحترق، كعك هي للمطاعم. أما لشغل بيتي طحين ونار هادية، يعني فيكم تموصوها قد ما فيكم النار لحتى يستوي مزبوط مزبوط. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين بالشكل هذا. نرجع بناخذ دبوسة ها. شايفين شو عمل لكم؟ شايفين ها؟ لكيته هلا أنا بدي آخذ وسقط شوي شوي بالدجاجة تبعاتنا. بس انتم انتبهوا، النار خلوها قوية، ما بيستوي الدجاج معكم. قد ما فيكم نصوا النار، بس تنوصوا النار أول شغلة. ثاني شغلة تكونوا آخذين شوكة، خلوها معكم، كل قلبتوها على الجهتين، بتشكوها لقيتون استووا بأول نار، قرمشوهم على الوش وقفا وتقيموهم ساعتها. وأنا حأرجيكم كمان يعني خطوة خطوة أنا وياكم هلا. هلا نحن عندنا هون نحن الدجاجات تبعاتنا، هلا عم نعمل الوردة بالشكل هذا، شايفين؟ نسقطها تمام بالزيت. يا عيني شو ريحة البروستيت، والله العظيم ريحة، وجربوها. وهلا كل سنة انتم سالمين للأمهات بمناسبة عيد الأم، بس كمان انتم هون فيكم تقلوا دجاج بروستيت على الطاولة، تساووا تشكيلة سفرة يعني. فنحن عملنا تشكيلة سفرة كمان ليوم، منه رمضان ومنه مناسبة عيد الأم ومناسبات كثيرة يعني عنا. والله كتر الأفراح لنا ولكم يا حلوين. شايفين؟ شفتوا شلون وصل النار؟ كثير كثير وصل النار على نار هادية. وهلا نحن يا حلوين بعد ما قلينا الدجاج نار هادية بنشكه بنشوف شلون استواء. شايفين شلون السكينة فاتت بالشكل هذا. هلا بنقوي النار على الاخر ونقرمشها على الجهتين. وهلا نحن عملنا لكم سلطة ملفوف مع جزر. الجزر برشناه نحن وبرشنا الملفوفة، بدنا نحط نحن معهم هلا مايونيز. نحط مايونيز نحن نساويهم. اللي عنده مايونيز بالبيت جاهز بيمشي الحال، اللي ما عنده بالخلاط مثل ما علمتكم حلقات اللي قبل. انا نحن هيك بنحركهم نتبلهم ونحطهم بقى نحن بالصحن اللي بدنا اياه. وهلا نحن يا حلوين نساوي اكلة الفتوش. نفرم الخيار. ونحن هلا بدنا نفرم البندوره. شايفين شو خليتها كبيرة؟ حتى لو خليتوها نصاص هيك كمان كثير طيبة بالفتوش، يعني مو شرط انه مثلا تنعموها، هي طيبة دخيل الله الفتوش هيك تخينة شوي. وهلا بدنا نساوي البصله، البصله كمان بدنا نفرمها بالشكل هذا، شايفين هيك ها بصله بتنفرم كمان، لا ناعمة كثير ولا خشنه لانه ما عم نسوي تبوله. وقت التبوله بنعملها ناعمة ناعمة، وقت الفتوش لا اكيد لا. شايفين هلا بندق لنا كمان سنتين توم نحن بنحطهم بقلب منها، والخبز المقلي اكيد يعني بتعرفوا. وعندي هلا هون نحن كمان انا سويت هون النعنع، شايفين النعنع والبقلاء قطفتهم تقطيف، اكيد ما فرمتهم، شايفين اكيد ما انفرموا معي، بدي بس اغسلهم وسقطهم وبرجيكم المرحلة اول باول. وهلا نحن وصلنا لنهاية فقرة الطبخ، ولا تنسونا شو بصير بأحلى مسائر والله. هلا والله، حي الله لعيونك، هالرقبة سدادة، اي والله هالرقبة سدادة. على عيون الشيطان، على عيونه. لك هذا شو بخبص لي؟ حبايبي والله كرمالكم انا عم ضحككم، الله وكيلكم عن جد عم بتعب، انا عم بتعب ليل نهار لحتى بالقتلى؟ شو بالقتلى؟ ايه. ايه. لا تنسونا باشتراك بالقناة، تفعيل الجرس، شو كل شيء جديد، وتعليقات حلوة من تحت ايديكم الحلوين، ومشاهدة الفيديو. إيه. نعم. واضرب شو قلبي ريتكم. إيه. ويخلي لي اياكم. هي هيك كمان. إيه. وزنفورة. إيه. ياي. bye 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 bye.